أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. صدق